السلام عليكم، عاملين ايه؟ يا رب يكون الجميع بخير وصحة وعافية يا رب. كلامي النهاردة ان شاء الله بإذن الله هيكون معاكم عن الإدمان زي ما هو موضح في عنوان الفيديو. وما تستغربوش ان كلمة الإدمان تيجي في فيديوهات عن الطيور او في قنوات عن الطيور. فعلا طيورنا ممكن تصاب بالإدمان زيها زي الإنسان بالظبط. يعني إذا كان يهمكم الكلام ده تعرفوه ازاي ويعني أوضحه لكم أكتر، فإن شاء الله ده هيكون كلامي في الفيديو بتاع النهاردة. وقبل ما نبتدي كلامي النهاردة معاكم، يا ريت بقى يعني اللي ما اشتركش في القناة لسه يشترك في القناة. وبإذن الله لو عجبكم الفيديو نعمل لايك للفيديو، انتوا بتنسوا دايما تعملوا لايك للفيديو، مش عارفة ايه السبب. وفعلوا زر الجرس عشان توصل بس الإشعارات أول ما الفيديو ينزل. مش هطول عليكم بقى في المقدمة كده، يلا بينا نقعد كده ونتكلم كلمتين مع بعض. يلا بينا. السلام عليكم. هتستغربوا شوية ان كلامي هيكون عن الادمان في الطيور وتقولوا هو في ايه، هو برضو الطيور بيبقى عندها ادمان. الطيور ممكن تدمن يا جماعة، وممكن تتعب من الادمان، واحيانا ممكن تموت، واحيانا معظم الوظائف عندها بتقف نتيجة ان احنا بنعودها على حاجة معينة زيها زي الانسان طبعا. وانتوا عارفين كلكم معنى الادمان ايه هو بالنسبة للبني ادم. انك بتتعود على حاجة معينة، والحاجة دي لو مش موجودة بتبتدي يحصل فيها دروبات كتيرة والدنيا بتتلخبط معاك. الطيور عندنا برضو بتصاب بالإدمان نتيجة ان احنا بقى بنعمل ايه. معظمنا بيدور على مثلا، يعني اديكم مثال عن المخصبات وعن الفيتامينات وعن المكملات الغذائية والكلام ده كله. ولكن في الغالب احنا دايما بندور على المخصبات اللي تدي يعني قوة في التخصيب وتدي عدد اكتر من البيض والكلام ده. وكنت على طول بتسأل ولغاية دلوقتي بتسأل على ايه هي افضل حاجة ممكن اديها لطيوري كمخصب او يعني حاجه تكتر البيض او تساعد على التخصيب، الكلام ده كله. وحتى لو كلفتنا مبالغ كتيره برضو بنحاول نجيبها. وعلى فكره انا كنت واحده برضو من الناس اللي بدور على احسن حاجه من المواضيع دي، الى ان لجأت مؤخرا زي ما هو واضح في فيديوهاتي معاكم ان انا استخدم الحاجات الطبيعيه. ودي الحمد لله رب العالمين جايبه نتيجه ممتازه قوي قوي، احسن 100 مره من الحاجات الكيميائيه. كلكم بتدوروا عليها وكلكم عندكم استعداد تدفعوا فيها مبلغ يعني عالي. ويعني بعض الشركات بتغالي قوي قوي في المنتجات، وخصوصا المنتجات المستوردة اللي بندفع فيها مبالغ كبيرة جدا، وكمان أحيانا بتبقى يعني في يبقى منتهية الصلاحية، يعني مش متظبطة بما فيه الكفاية. طيب، أنا لما بعود الطائر عندي، ودي شفتها مع بعض الهواة يعني وبيشتكوا منها كتير، إن الطائر أنا أعطيته محفزات ومستمر معايا او مستمريه معايا بالمحفزات على طول على طول شغال بيها. وفجاه ما بقاش عندي مثلا او ما بقاش متاح تحت ايدي نفس المنتج اللي كنت بستخدمه. لاحظت حاجه بقى غريبه قوي، لاحظت ان هو بعد فتره كده معينه من ان انا ما بدهوش او ما بيدهوش المنتج ده، او البدائل بتاعته، تبتدي الحاجات الكويسه اللي كانت في الطائر دي بتقل جدا، الى ان يعني عايزه اقول لكم بتتمحى خالص. يعني من كترة المحفزات اللي مش طبيعية، بقى الطائر لو سحبت منه المحفز ده او ما بقتش تديهوله، ما بقاش يدي التخصيب المطلوب منه، وما بقتش حتى النتاية تدي عدد البيض المطلوب منها، وبقت في عملية سكون كده غريبة الشكل. بمجرد تاني ما ترجع تاني او ترجعي تاني تدي المحفز تاني اللي كنتوا بتدوه الكيميائي، تلاقوا الطائر فاق تاني وابتدى يرجع تاني يدي بيض ويدي بيض مخصب ويدي عدد. الله، طب ما يبقى معنى كده ان انا لا قدر الله لو انا ما قدرتش اوفر له كده، يبقى الدنيا دي عطلانه عندي. علشان كده بقول لكم الطير بيدمن. ولاحظتها مع ناس كتيره قوي من الهواه، ويعني معظمنا ابتدى يقلل شويه من الحاجات الكيميائيه دي. وزي ما انتم عارفين في فيديوهاتي على طول انا على طول عطياكم البدائل الطبيعيه للمخصبات والمحفزات والفيتامينات، عطياكم كل حاجه طبيعيه تقدروا تستخدموها مع الطيور بتاعتكم، اللي بيها يعني ما يحصلش دروب في حياه الطائر. وكمان ان الطائر يبتدي هو مع نفسه بالحاجات دي، حاجات طبيعيه موجوده على طول قدامه، مش هيحصل له الدروب ده. وكمان مش هتعب معده ولا يعني امعاء ولا مثلا الكلى ولا كبد الطائر، ولا هتعب الطائر نفسه. خدوا بالكم طيورنا بتحس زي ما هي بتحس بالحراره وبالرطوبه وتظبط نفسها،
بتستطعم الاكل وبتعرف الاكل ده حلو، الاكل ده حادق، الاكل ده مزز، الاكل ده انا حابه او مش حابه، الاكل ده انا هاكله. وفي اكيد طبعا كلكم مريتوا بان انتوا كتير بتقولوا لي احنا بنحط الحاجه الفلانيه قدامهم وما بياكلوهاش، بقول لكم طب حطوا البديل كذا، تقولوا لي لا تمام كلها. يعني معنى كده ان الطائر عندك او عندك عارف هو بياكل ايه وحابب الحاجه دي او مش حاببها. يعني ده وجهة نظري في الكلام معاكم. حاولوا ان انتوا ما تخلوش طيوركم تدمن المحفزات والفيتامينات، ما تمشوهمش بالحاجات الكيميائية كتير، ما تمشوهمش كأنهم صيدلية كده متحركة قدامكم، مش بكل حاجة الدواء والفيتامين والكلام ده كله. ظبطي الاكل كويس او ظبط الاكل بتاعكم بتاع طيوركم كويس، ظبطوا المية وحاولوا ان انتوا تضيفوا لها اضافات طبيعية هتمشي معاكم الدنيا. حاولوا ان انتوا تدي المحفزات الطبيعيه، مش هقول لكم طبعا لا ما تدوش، ادوا محفزات طبيعيه. عندكم خضار، عندكم اكلات فيها محفزات طبيعيه كتير، عندكم حبوب، عندكم كل حاجه طبيعيه اللي ربنا خالقها، دي جميله قوي ان انتوا تقدموها لطيوركم من غير ما توصلوهم ان هم يدمنوا الحاجات الكيميائيه دي، علشان مش على طول ظروفنا هتسمح نشتري، وعلى طول ظروفنا هتسمح ان احنا نشتري الافضل والاغلى، لان للاسف ممكن ادفع مبلغ كبير قوي قوي في محفز او مخصب او فيتامين، ويبقى اللي باعهولي لا قدر الله ما عندوش ضمير واعطاني حاجه صلاحيتها منتهيه. وخصوصا ان احنا في فتره الاستيراد يعني الى حد كبير واقف، فالدنيا كلها واقفه، فيبقى اللي موجود في الاسواق معظمه بقاله وقت مش متظبط. ما وللاسف برضو ما بنبقاش عارفين مده الصلاحيه بتاعه العبوه دي انتهت امتى وجت امتى. يا ريت اكون وصلت لكم وجهة نظري النهارده، ويا رب يعني اكون فدتكم بمعلوماتي البسيطه، واعتمدوا الكلام اللي انا بقول لكم عليه، هتلاقوا طيوركم اتحسنت وبقت جميله قدامكم واعطتكم الانتاج اللي انتوا عايزينه ان شاء الله والزياده. اتمنى ما اكونش طولت عليكم، وبرضو اتمنى ان انا اشوفكم على خير في الفيديو الجاي ان شاء الله، وبالتوفيق للجميع باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.